Danger Ghost. لو تريد الصدق راح اكذب واقول كلامي صح، لو تدور على الحقيقة صدقني روحك تفضح. ما في بهالدنيا هذه واحد لك داير بال، صدق خويا لا تزعل باعوك برخص النعال. جد انت داير وجهك للدنيا ناسي احوالك، كل همك انت الشلة طلعاتك وجوالك. وش استفدت؟ دنيتك صدق فسدت، راح شوف لك صرفة روحك خلي لنفسك يلا حد. لا تقول يا صاح انصحني صدق ما رايد مصلحتك، لازم تصلح حالك لازم توصل انت لعيلتك. وش اللي صار بهذا الدنيا؟ عاش العار والفقر ما له لازمه، بس جسم يمشي بمرار. راح شوف الناس يا صاحبي شوف الدنيا الشنيعة، بنات وشباب صاروا يمشوا على الخطيئة. صار الحب عندهم لعبه والعلاقة فتشي سهل، راح سوت علاقة وخلفت لها واحد نغل. لك شنو صار يا صاح ماني مستوعب، صار المؤدب معقد والداحش مرت محبب. بس وهموني يا عالم وين العلة والمسبب، وين ما تقلبها انت الاجنبي هو المخرب. صدقوني ماني مبالغ هذا حالنا والجاي يشنع، كل شاب عاب دراسته وراح بهبه هو يصنع. ما اقول لك لا تحب لكن لا تصير واحد كلب يلعب باعراض العالم حجه العشق والحب. صاير كل واحد طفل شايل ارقى تليفون، واهله هم مكيفين بحبه بنظرات العيون. من خرب هيج تربيه صرتوا تشبهون الكلاب، ماذا قلتم لربكم لو جاء يوم الحساب؟ اعذروني يا سادة عن وساخة اللسان، لكن هالواقع غريب ما يتحمله انسان. صار عندنا الناس منين على ابو دراسة، عندنا هالتطور عوف اخلاقك عيش وناسة. شباب وبنات تعارف واتصال على الخدمة، ما استحيتوا من حالكم ربي يحل عليهم نقمة. كيف يا بنت فهميني بعتي نفسك بالكلام، كسبتي لك كل جسمك وتقول الحب مو حرام. يا حب تحكي لي عنه هذه ملاهي ليلية، بس مو عليك العتب عن ناقص عرض البلية. لك من كنت تبوع ما قلت عندك خوات، لكنك ناقص عرض عرضك صاير من فتات. هذا للاسف واقع صحيح مرير واظلم، صار الحب مزبلة ومعقد صار يستحرم. معقولة هذا اللي صار؟ واحد نسى صلاته وصار قمر وخمار. هسه واحد ينطي يقول لي فن الراب حرام، اسكت يا كذا تحكي فن الراب فن انتقام. من واقعنا المرير يفضح كل عيوب القوم، كل شي يصير بهالدنيا يذبوا علينا اللوم. صدقوني ماني مبالغ من اقول انتو كلاب، يلعب باعراض العالم ما ينفع يعيش زي اسباب. صارت خراب دنيانا حبنا ومجتمعنا، صدقوني ما نتطور الخلل بينا ومن عندنا. اذا اخذت التطور بسفاله وانحراف، ما يصير براسنا خير لو نجيب الف عراف. صارت حياتنا خاوية تميل للانجراف، عالمنا اصبح خاوي والاخلاق صارت جفاف.